شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد yeroo gabaabduu tana keessatti wanti walii haasofnu waa'ee sadarkaa bultii kurnyan ramadaanaati. Bultiin kurnyan ramadaanaa caalaa halkaniiti itlaaqatti. Kanaafuu halkan isii jiraachisuu, warra ofii dammeessuu, cibaadatti marxifachuu. Lammaffaan ammoo laylatul qadritu isii keessa jira. Laylatul qadri khayru min alfi shahr, tawaggaa 83 fi baatii 4 akka nama dhaabateetitti nama lakkaa'amtu. Sadaffaan نزل القرآن في ليلة القدر. قرآن الله هل كان ليلة القدر كيس بوفمه كان أنفس دركايسي أرجسي سكونس يجتمع. أكسمس هل كان سنكيس نزول الملائكة في هذه الليلة. هل كان سنكيس ملائكان بوفمو كل أجرتنا إبادة قرؤ مسجدات كرد ديماني زيارا. أكسم هل كان سن هل كان نجاهتي حاجة فجر بهودي إن كان تكونجرو ركني تكونجرو أو قرهنجرو. أنا أفو هل كان سلام هي حتى مطلع الفجر. أكسم هل كان سن هل كان بركة أبدو بركة فهمتولا. أكسم هل كان سن أما الله هل كان ربي نجرته أمور إساء كيستي قدروا أمور إساء وانسلا وقت تهو هدو كربين كيستي قدروا ليلة التقدير جرمتي. أكسم نمني ليلة القدر تنقابته من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أكسم أما اللي بولي كورنيان تنكيست اعتكافة تجرا. اعتكافني برباچيسا اعتكافة نمني قرتني مسجد كيسا لزوم المسجد مسجد قبتني تاؤون عبادات أبجت دنيا الرا شواغل دنيا الرا جتني جتشم برباچيسا دا كناف إن شاء الله ربي ورا كنا مررت فجدم ربنا وتعسو أزا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.